أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اذكروا ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله